هذه دزت فاطمة ومهرها، وبإذن الله بيجمعهم بيت واحد إيه وبدر. مشكورة خالتي، ما قصرتي. الله يهبلون خالتي. شوفي الطيب هذا يهبل. تسلمي ايدك، ما قصرتي. شنو هذا؟ أدري يا وخيتي موايد، بس صدقيني فيه مبركة. أنت من صدقك؟ وأنا من متى قلتش تعالي ويبي مهر؟ هو مريم علامتش؟ هم يوم كانوا صغار كنا نقول فاطمة البدر وبدر الفاطمة. نورية، هذا زواج مو هو لعبة. أدري، أنا ماني مدمغة، أدري إنه زواج. بدامك من أنت مدمغة، أنت ما تعرفين فاطمة، ما تعرفين من بنته، أنت ما تعرفين مكانتنا بالفريج. أنت الحين تبيني أقط بنتي وحيدتي؟ وين بتقطينها مريم؟ فاطمة بنيتي وبعطيها عز ما أعطاني ربي. بعدين لا تنسين يا مريم أنا خالتها. خالتي أنا هذا كله ما يهمني، ما يهمني أبداً. صكي حلجك، لما أنا أتكلم أنت تسكتين، فاهمة؟ مريم علامتش يا وخيتي، هذا مكان ما نفرح اليوم؟ مريم لا يكون بتعيين. نورية لا تغشمين، انت عارفة زين رفض لزواجهم. لا ما عارف انت ايش تبي. ولدك ولد الطقاقة، أنا ما زوج بنتي ولد طقاق. صحيح أنت أختي، بس أنت طقاقة يا نورية، الناس إيش بيقولون عني؟ مريم العيال يحبون بعض، حرام عليش تكفين بطريقهم. وبعدين إيه أنا طقاقة، إيش فيها الطقاقة؟ أرد وأقول يا نورية، كل واحد ياخذ من مواخذه. لما أبوي الله يرحمه، الله يرحمه، تزوج أمك شريك على أمي، كانت طقاقة. الناس كانوا يعايروني، مرت أبوك طقاقة وانتي ورثتيها، ما بي بنتي تطلع مثلك. استحي على وجهك، هذا انت اختي تقولين كذي؟ عايش خليتي حق الغريب. والله فهميها مثل ما تبين، انا اذا بزوج بنتي ازوجها واحد يرفع من شانها، مو يطيح اسمها بالقاع. ولا انت يا نوريه تبين بنتي تمسك الطار وراك؟ هذا حق يا نوريه، حق ما ينزعل منه. خالتي أمي تنحط على الراس. والله أنا ما غلط عليها، بس أنا ما أبي بنتي تطلع مثلها. قولوا مراد. ما عندي بنت للزواج. يما الحين الناس تهمك وسعادت بنتك ما تهمك؟ شعمي انتي، صكي حلجك، لما تكلم تسكتين. ما عندنا بنت للزواج.